العزيز أخي يونس رشيد الكاتب العام للنقابة الوطنية للتعليم، ونرحب بضيوفنا من مختلف. قلت لا سي دي تي لما تأسست كبديل تاريخي، الفكرة أساسا هو أن الطبقة العاملة لا يمكن أن تبقى محايدة في الصراع، والصراع هو ثلاثة المستويات ديالو. كاين الصراع السياسي، وكاين الصراع الاقتصادي الاجتماعي، وكاين الصراع الايديولوجي. وهاد ثلاثة المستويات حنا كطبقة عاملة وكنقابة دورنا هو أن نقود الشغيلة، نقود الطبقة العاملة لتخوض الصراع من موقعها الطبقي من أجل التغيير في بلادنا. دونك هذه هي الفكرة الكونفدرالية، جوهر الفكرة هو هذا، واللي على اساسه يعني لما ترجعوا لكل البيانات والبلاغات والكلمات ديال فاتح ماي ديال الكونفدراليه الديمقراطيه للشغل عبر تاريخها، كنلقاو بان هاد لادين ديال لا سي دي تي حاضر عبر هذا التاريخ. كل القضايا غادي نناقشوها في هذه الجلسات ديال الحوار. قلنا حنا في لا سي دي تي كان موقفنا وكان راينا الا موضوع واحد بالضروره يجب اشراك المعنيين بالامر، اللي هو الموضوع ديال التعاقد. كل شيء غادي نناقشوه الا هذا الموضوع غنناقشوه، ولكن باشراك المعنيين بالامر، واصرينا على اشراك المعنيين بالامر. وانا ذاك قلت لنا وزاره التربيه الوطنيه انا ما نتصلش بهم بعد ما اتفقنا. وزاره التربيه الوطنيه قالت حنا ما نعيطوش لهم، يعني حنا غنعيطوا لهم. حنا تواصلنا انذاك مع اخواننا في التنسيقيه ديال المفروض عليهم التعاقد، وبناء عليه دات واحد جوج الجلسات ديال الحوار، ولكن للاسف من بعد خداو موقف ديال المقاطعه وما استمروش في الحوار حول هذا الملف. ولكن استمرينا فيه لان المبدا ديال الكونفدراليه فيه واضح. قلت بانه دارت اللجنه التقنيه، اجتمعت 23 اجتماع بحضور 5 النقابات، وجاب لنا اول عرض يوم 27 يوليوز 2022 تعرض امام وزير التربيه الوطنيه العرض الاول. درنا حوله مجموعه من الملاحظات في نقاط متعدده. عاود اجتمعت اللجنه التقنيه من اجل ان تاخذ بعين الاعتبار الملاحظات، اجتمعت 5 اجتماعات. ثم جاء العرض الثاني اللي هو المحضر الاول اللي تعطانا في 29 شتنبر 2022. حنا في النقابه الوطنيه للتعليم اول ما خدينا المحضر جمعنا المجلس الوطني للنقابه الوطنيه للتعليم، ولكن هنا اخوانكم اعضاء المجلس الوطني. عبد الرحيم زبيده، الكاتب الاقليمي للنقابه الوطنيه للتعليم المنضويه تحت لواء الكونفدراليه الديمقراطيه للشغل. اليوم المكتب الاقليمي للنقابه الوطنيه للتعليم كينظم هذا اللقاء التواصلي، اللي هو لقاء كيدخل في اطار واحد سلسله ديال اللقاءات اللي سطرها المكتب الوطني من اجل تنوير الشغيله التعليميه حول المضامين ديال الاتفاق المرحلي ديال 14 يناير 2023. هذا الاتفاق اللي كيجي بدوره واحد المسار ديال التفاوض، واحد المسار تفاوضي اللي انطلق مع مجيء الحكومه الجديده. المحطه ديال 14 يناير هي محطه اللي جات بواحد الاتفاق ما يسمى اتفاق المبادئ المؤطره للنظام الاساسي العام لموظفي وزاره ديال التربيه والتعليم. اذا هذا الاتفاق هذا اللي جا في هذا المسار التفاوضي كيجي باش يفعل الاتفاقات السابقه اللي كانت قبل منه، وبالضبط الاتفاق ديال 18 يناير 2022 اللي جاب واحد العدد ديال الالتزامات، وكانت فيه معالجه ديال واحد العدد ديال الفئات اللي هي بالضبط 6 ديال الفئات التعليميه اللي التزمت فيه الوزاره باش تخرج المراسيم اللي خاصه بهذه الفئات التعليميه لحدود اللحظه. واحد العدد ديال الملفات ما خرجتش المراسيم بشأنها، وهذا اللي تيخلينا نعاودوا نطرحوا السؤال مدى جديه الوزاره في الالتزامات ديالها في هذا الاتفاقات. نرجعوا للاتفاق ديال 14 يناير
اللي هو الاتفاق ديال المبادئ المؤطره النظام الاساسي، اللي اكيد غادي يكون من بعد منها واحد النظام اساسي اللي غادي يدخل في محطه ديال التنزيل ديال هذه المبادئ. السؤال اللي مطروح هو التنزيل السليم لهذه المبادئ على اساس انصاف واحد العدد ديال الفئات اللي كاينين، بعض الفئات اللي الملف ديالها اللي عمر ازيد من 10 سنوات، ملفات عديده. فراشين كاتب العام للنقابه الوطنيه للتعليم CDT. اليوم في لقاء تواصلي مع الشغيله التعليميه بمدينه اسفي من تنظيم المكتب الاقليمي للنقابه الوطنيه للتعليم CDT. لا غرار مجموعه من اللقاءات اللي دارت في مجموعه من المناطق في المغرب من بعد التوقيع ديال الاتفاق ديال 14 يناير. كنديروا هذه اللقاءات التواصليه من اجل الاستماع نساء ورجال التعليم حول اهم المطالب، خاصه انه من بعد الاتفاق ديال 14 يناير اللي هو حول المبادئ المؤطره مازال تابعنا المرحله الاساسيه هي المرحله ديال النقاش التفصيلي وديال الصياغه ديال النظام الاساسي، وبالتالي من اجل الاشراك ديال اوسع الفئات واشراك ديال النساء ورجال التعليم في هذا النقاش، فبالضروره انه خصنا نفتحوا قنوات ديال التواصل في كل الجهات في كل الاقاليم مع كل الفئات باش انه نستمعوا لكافه المطالب من اجل انه يكون نظام اساسي اللي يحقق شرط الانصاف ويكون محفز ويكون موحد لكافه مكونات الشغيله التعليميه. طبعا بالاضافه لانه هذه اللقاءات كذلك كتكون فرصه كذلك لان التنظيم النقابي يعني تكون ديناميه تنظيميه وتكون يعني حركه ويكون تقويه ديال التنظيم. وطبعا الديناميه اللي عرفتها النقابه الوطنيه للتعليم مؤخرا لا على المستوى التنظيمي ولا على المستوى التواصلي، فتاكيد على ان النقابه الوطنيه للتعليم مستمره كنقابه مكافحه مناضله مدافعه على قضايا الشغيله التعليميه في تعددها ولكن بشكل موحد بشكل واحد بالوحده ديال الشغيله التعليميه لانها هي مصدر القوه ديالنا. باش يوصلكم الجديد ديال اسفي الان تابعونا على مواقع التواصل الاجتماعي.